عليكم ورحمة الله يا وبركاته. مرحبا بالشيخ اسماعيل، بكم. سلمك الباري وحفظك البخاري وزوجك بالحواري. الله أكبر. مزيد لك وجود طال عمرك. يلا يا شباب. مباشرة من البحر. وصل الناس هنا. خلاص يجلسوا في الباص لعله يجلسوا الى المكان. شيخ خلاص لا خلاص انزلوا. عليكم السلام. خلاص طالع خلاص انزلوا يا شباب. خلاص يلا يا شباب تفضلوا. وعلى اخوة سلموا للاحباب. تفضلوا يا شباب. السلام عليكم. السلام عليكم. أصحاب الخدمة ينزلون الأغراض يا شباب. أصحاب الخدمة ينزلون الأغراض الجوائز. इन लोगों को वहाँ रहनुमाई करो कमरों में। كان تقييدا الشيخ